عليكم خوتي، ديروا لنا لايك واللي حاب يشترك يشترك. قضية محرز، صح صح، قولوا لي بالله عليكم وين شفتوا نتوما joueur اللي يزقي l'entraîneur يقول له ازقي لي؟ ما كاش منها، l'entraîneur هو اللي يزقي les joueurs، صح ولا لا؟ لا، كيفاش ال joueur يقول له زقي لي؟ ما كاش منها هادي. Normalement انت تما هنا راهي فيها وهي ومحرز déjà محرز صراحة ماشي هكذا تنحاه، ماشي طريقة هكذا شغل تخرجوا من باب الضيق. صراحة نعرفوا la valeur تاع محرز، mais ماشي هكذا تتعامل معه. صراحة نهضروا حاجة كرة قدم، ماشي هكذا تتعامل مع محرز parce que c'est un grand joueur وفرح les Algériens وفرح فريق الوطني كيما نقولوا. وثانيا محاو محرز، حبوا يدنيوه، راهم يديروا له خلوطه هذه parce que محرز ولي يتحسب على بالماضي. قال لك حنا نحو كاع باينه هذه، قال لك محرز يتحسب على بالماضي غير نحاه.